السلام عليكم، مرحبا بكم المشاهدين والمشاهدات. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال، تكونوا لاباس عليكم احبابكم وصحابكم. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم الفيديو ديال البيض. ما نديرش، انا ما عنديش الثلاجة وما نديرش في الثلاجة، ندير غير في الملح. قداش ما كان عندكم البيض ديروه في الملح، نفرشوا له الملح ونغطيوه بالملح. ها هو البيض قداش ما كنت تكون حتى 100 بيضة ما تضيعش. هذا ما ندير له في الصيف، وحتى اليوم الحال يبرد. الا كان بزاف كاين خويا 2 كيلو 3 كيلو، الا كان البيض بزاف باش يدرقه كنديرو له. واخا تبقى هكا البيض باين معليش، غير يكون بارد البيض يعطيه البرود، الملح يعطي البيض البرود. ونتمناو هذا الشيء يعجبكم وتعاونونا بالكومونتيرات وبالجيمات، تشاركوني مع احبابكم وصحابكم، ونتمناو الخير لينا وللجميع. والسلام عليكم.